السلام. رجعت لكم بعد 3 شهور سحبة وليه. والله جو، والله صارت لي شوية ظروف، شوية فزيت. لا، لا علينا فيه، لا علينا، لا علينا، لا علينا. المفيد انا راجعين توا، نرجع بجدول جديد نحكي لكم عليه. مانيش بنطول برشا في الفيديو، 3 4 دقايق كان طارت برشا. Anyway، به الحاجة اللي تتبدل في القناة اللي هي الجدول متاعها. حاليا بيولي عندنا فيديو طويل اللي هو بيكون ديما نهار لحد، عشان نولي ديما نهبط نهار لحد فيديو طويل او أنا توقيت رسمي، ويكونوا ثم زوز فيديوهات قصار، shorts، كل مرة نهبط على حاجة ولا قسم الفيديو الطويل نهبطهم، فهمت؟ تكون سواء تيك توك ولا انستغرام ولا يوتيوب، كل مرة وين. إيه. انا كل كنتواتي كلهم في الوصف لوطة. اعمل طلة. ما عندها مطاريرك تعاون اخوك المسلم. والله ما عندك مطاريرك، ما عندها مطاريرك. عاوني اخوك نساسي، هاني نساسي، طحنا نساسي في اليوتيوب. ما علينا، مش موضوع. به الحاجة الأخرى اللي بتكون مع الفيديوهات والفوزات دي كلها، بنولي نستريمي على الكيك ولا تيك توك، مازلت ما قررتش بالضبط. اما كل مرة تلقاني وين، اعمل لي follow في كونتواتي كلهم، عليكش بحول الله تلقاني. هذا كان حبيت ما عندي. المهم نحاول نوصل، نحاول نكبر المحتوى ما عندي كل مرة كيفاش، ونحاول نوصل لحلمي اللي هو ما عندي سبب حلال للقناة دي، اللي هو نكبر محتوى ال gaming في تونس. محتوى ال gaming في تونس راهو مقتصر كان على الفري فاير وفيفا، راه GTA RP. لكن طارت، راهو برشا ناس، برشا عباد راهي تاخذ PC على خاطر GTA RP وفيفا وفري فاير. يا انسان، يا مخلوق، يا اللي طايح في بابوشتك، راه ثم برشا لعب اخرين، راه Red Dead Redemption، مع اني ما نفضلهاش برشا، حتى عندها شبي حتى ما انت الناس كلها يلعب لك Red Dead. صحيح، هيك هي اللعبة اللي بيقد ينفسها حتى حد وحتى مخلوق، ولعبة الترشنو. ثم برشا لعب، برشا لعب، برشا لعب راهم يستحقوا اللعب، يستحقوا برشا حاجات ما عندي، يستحقوا التجربة، زي Ghost of Tsushima، زي مش عارف Garry's Mod، اسمه هو شنو، ملعب اخرين يا ربي. هيا برشا لعب، برشا لعب. تقعدش حابس لي في فري فاير وببجي، ضيع على روحك عالم معبي معبي باللعب. قاعد تلعب الفيفا وببجي، اخرج من الواقع. هاكا هو. وبرشا عباد، برشا عباد ما عندي توانسة في ال gaming راه يقول لك تاع لعب وانت تلعب لي وترى شنو. حتى تقول نشري لعبة، يقول كيفاش تشري لعبة؟ تخسرني في فلوس على خاطر اللعبة ما عندي، وشنو بتستفيد منها؟ برشا عباد في بالهم اللعب وال gaming راهو عندي حاجة متاع صغار، متاع واحد متاع زخزخ، مازالت العقلية زي قبل. انا كل نحب نبدله، نحب الناس تونس ما عندي تتعرف بال gaming. تشوف السعودية كيفاش طارت بال gaming، محتوى ال gaming، ولا يعملوا معارض ودنيا. احنا اكثر حاجة وصلنا لها معرض الكتاب. مش خايب هو معرض الكتاب، ما قلناش مش خايب، في ثقافة وكل شيء، اما حتى ال gaming عندها بلاصتها، نطوروا شوية ما عندي. والله محتوى ال gaming في تونس محروم، مش محروم، مظلوم، منضحل. فاني قاعد نصنع في المحتوى باش نبدل هذه النظرة في تونس ونكبر محتوى ال gaming باش يتعرف في تونس كاملة. وما عندي نبدلو شوي ما عندي، فهمت؟ نبدلو شوي من البلاصة والحقة، حقة السردين اللي قاعدين فيها. هيك هذا هو محتوى ال gaming، هذا هو محتوى القناة ما عندي كل شيء. نتمنى يعجبكم، وان شاء الله بشوي بشوي نحاول نوصل الفكرة متاعي ما عندي، ان شاء الله، ان شاء الله. هاي تو peace out، واستنوا الفيديو القادم بيكون نهار والله مش عارف، يا بيكون نهار لحد الجاي نتابع النظام، ولا تنبط شوي فيديوهات انستغرام، تيك توك ما عندي. شوف الوصف وما عليك شيء. Peace out.